خطبة جديدة وتقييم جديد عن توتي، فتعالوا معي. اول شي عنا اوسي وشيرين. شيرين ما شاء الله، يعني انا كم مرة بدي اقول انه هالبنت بيلبق لها كل شي، بجنن طالعة، وهو كمان طالع كتير حلو. نجي اللي بعده، مخطوبين سارة. ما قصة السارة كلاتهم عم ياخدوا سارة سارة سارة. طالع حبيت الفستان، تحس هيك عليه نجوم هيك محارم، كتير cute. حبيت، حبيت بس اللون ما بعرف، غريب، بحياتي ما شفته، عسلي. ما حبيت اللون كتير بس غريب، nice. المهم ما تنسوا تعملوا لي follow، okay، عشان وصل 700 الف. عندكم هون سارة، شو كأنه كمان سارة. حبيت اول مرة طالعة تشبه لانا كأنه، ما بعرف، بس حبيت ال look طالع هيك انيق. اللي بعده لين، كتير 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 حبيت، يعني هدول كلاتهم حبيت، بس هدول extra حبيت. حبيت هي هيك البمبونة، ما بعرف شو اسمها نحن عنا، ما بعرف شو بنسميها، هيك الوردة كتير cute، طالعة نفس ال princess. هي طالعة بتشبه بنين في الفستان، ولا هي بنين؟ لا لين. ايه، وصيبة كمان موجودة، كتير كتير حلو، بس صيبة ناسيانة انه تشد على حالها، تنفخ حالها، كتير cute ما شاء الله. صيبة بدون شي حلوة، يعني ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. عندكم هون انس، ليكن نظرة انتو cute. انا بحب الشاب اللي يلبس اسود، جميل بشكل عام. الشاب اللي بيلبس هيك احس خلص مو شي مميز، بس دائما بيطلع مميز، كيف شلون ما بعرف. الجزء الثاني بينزل بعد هاد. bye، انسوا ال follow، ما تنسوا ال follow والانستغرام، اعملوا لي follow يلا.